جاية. Oh my God بنين، وين شفتيها؟ هلا شفتيها؟ هلا حطوها؟ ما في، ما شفت حدا حطها. هلا هلا؟ اي هلا شفتها وانا في حدا برا؟ برد برد، جيبي لي شيء. ما بعرف، استني يا جماعة، أنا هلا كنت فوق عم صور فيديو لليوتيوب في أمان الله، وفجأة بنسمع صوت الباب بيندق والجرس. بنين بنين، شو شفتي بنين؟ ما شفت شيء، كنت قاعدة فوق عم على اللابتوب. إيه؟ بعدين لما رن الجرس ولما نزلت إيه؟ شفت هالشيء هون. وانت شلون تفتحي؟ شو هذا الشيء؟ لا شفت. ما كان في حدا لما طلعتي من العين السحرية؟ لا. شو هذا الشيء؟ شنو هو بس خلفه؟ كيس. Oh my God، كأنه شفت شيء هنيك. I don't know، كيس كيس. ليكون سكرت. ايه. كيس، شو في كيس؟ I don't know. كأنه شفت شيء هنيك بالغابة عم بمشي والله. No، انا قومي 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 قومي. سكري الباب. Oh my God. شكو برا؟ ما بعرف شو هي. خابري البوليس. سكري باب الجراج، روحي سكري باب الجراج، سكريه. باب الجراج انت تحتنا ليش؟ في علبة، وفيها علبة فيها card ثاني. دقيقة لفرجيكم. في كيس وفي علبة ماما. يمكن حاطين I love you every day. I love you every day. بحبك كل يوم. يحبك كل يوم. ايه. حبك برص. هاي المعجبين. لا عن جد يعني هي الشغلة بتخوف. أنا بعرف إنه في عالم بالمجمع اللي أنا ساكنة فيه بيعرفوا مكان بيتي وبيعرفوني، ولما لما بطلع بيحكوا معي، بس إنه الشغلة بتخوف لما بتكون بهالطريقة. فأنا خايفة افتح ال box ماما. لا. بخاف بصمات ايدي تصير عليه. انا بفتحه. ايه افتحيه انت. عادي انت بصمات ايدك لساتك طفله، ما بيحاسبوكي، يعني انت تحت ال 18. ليكون اصراتك. ما بدي افتحه. في شيء. فاصوليا. تخيلوا يحطوا لنا فاصوليا. شو؟ افتحي انت. No. افتحي انت تحت ال 18، يعني حتى على السجن ما بتفوتي. انت فتي على السجن، شو دخلك؟ يلا في شيء جوات ال box كمان؟ هاي كيف بتفتحي؟ فاضي ال box. كيف بتفتحي؟ مثل ما شفتوا مكتوب sorry، وفي شيء جوات العلبة رح نفرجيه لماما. ما تصوريني. No no، ما حصورك. والله. ما تصوريني وليه؟ والله. Wow، مش هذا هذا الذهب، مش هذا الذهب اللي شفناه بالمحل؟ ايه. الطقم اللي حبيتيه. شفتي الطقم هذا اللي انت ردتيه وحبيتيه، وما كنا ماخذين فلوس معنا وما جبناه، وقالت بدي تقسموه الي قسمين، ما بعرف شو. ايه والله يا حلا. هذا الطقم نفسه انا شفته بمحل الذهب قبل فترة، وهلا تذكرت، وكان عاجبني، كنت حابة اجيبه، بس ما كان في عنا مصاري كفاية فما جبناه. في شي هون؟ No. No، ما في شي، ما في شي. بيعرفك وشافك. بس كيف عرف انه انا بدي هذا الطقم بالذات؟ لا هو اذا انا نفسي نسيت انه انا بدي هذا الطقم. ما احنا انت كنتي بتلحي عليه ولبستيه وشفتيه. طب كيف عرف عنوان بيتي؟ يمكن فيها كاميرا. مو هي هاي المشكلة، شلون عرف العنوان؟ والله يمكن فيها كاميرا كاميرا؟ او جهاز تنصت. ايه والله. بحطوا بالخواتم. شو؟ جهاز تنصت. وين؟ بس كيف بحطوا بالخواتم. بس هذا صغير، كيف بحطوا فيه؟ Okay. يمكن بالعلبة. يعني يمكن بالعلبة بالعلبة. مفتوحة من هون. طب ليش؟ شو بدهم فيه؟ Stalker. طب شو اعمل؟ Stalker. بسرعة الموبايل. نتصل على البوليس. هات الموبايل. يا الله، كنت عم صور فيديو قاعدة، ليش طلعتي لي؟ ليش؟ ماما هذا يمكن مسروق، نخاف يمكن ايه مسروق. والله يمكن مسروق. هلا يمكن هلا ساقه وجاي. حطيتي بصماتي عليه. ها؟ حطيتي بصماتي عليه. كاتب لي I will you. روحي جيبي الكروت، روحي جيبي الكروت. في هيك ناس مجانين. روحي جيبيهم هدول في كنا. هيك ناس مجانين بيجنبوا الشخص. اكو ناس فيهم هوس، هوس. Exactly. فهمتي شلون؟ هوس. فهذا شو تسوين انت؟ هذا كله تسلمينه للبوليس، هو والاوراق كلها هم يتصرفون به. هو الباب ما ينفتح، اذا الباب الرئيسي مين فتح لي اياه؟ ايه ما هيك انا ما انا هيك عم اقول انه حدا من المجمع لازم يكون. وشغله ثانيه، انا المجمع اللي ساكنه فيه gated، gated يعني مسكر، يعني ما حدا بيفوت الا حدا معه sticker معينه بينفتح وبيفوت. طيب So كيف على التليفون حدا فتح الباب Yeah. من برا؟ No. البوابة الرئيسية لحظة. للشارع. No. يمكن هذا الشخص اللي جاب هذا العقد دخل ايدي صارت توجعني. He parked his car والله ودخل على أنا ال office أقول لك لكاتي وقال لها اختصريها، وقال لها اي office الساعه 10؟ 10 10. يمكن يكون هو يعني ربكم يعني. لحظة لحظة نور، قبل ما تتصل بدي اقول لك شغلة بس دقيقة، بس اسمعيني، مش منيح. بس تتوقعوا رح اروح على المخفر؟ لا لا ما حتروحي، بس منيح انه هذا الشخص جاب لك يعني ذهب، ما جاب لك اكل كلاب مثلا ولا مثلا ولا عمل فيكي مقلب. إيه. هو جاب لك ذهب، مهووس فيكي معناته بيحبك. شو معنات هذا الحكي؟ معناته يعني ما احنا مقلبناك بمناسبة 3 مليون جبنا لك ذهب، ما جبنا لك شيء. إيه. والله خوفتوني، والله خوفتوني، والله والله خفت. no حبيبتي مو تعجبك هذا. والله شوف اتصلت ب 9، والله كتبت 911 والله العظيم. نور ماما انت مو عجبك، انا ضل ببالي. فاخذت رح خليكي تندمي. انا لهلا ما انتهيت، ولهلا انا فرجيك، انا لهلا ما انتهيت. انت لعبتي مع الشخص الغلط، انت لعبتي مع الشخص الغلط. والله العظيم رح رجع لها المقلب بطريقة انه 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 رح تعرف هي كيف. وهي على فكرة طلعت لعندي على الغرفة and she was like اوه انزلي صوري، شوفي شو جابوا لك. يا نور stop، يا نور stop. ماما انا بعرف، بس يعني ماما والله خفت، والله خفت. ماما ليش خفتي؟ عم طنشني. طيب لما حطيتي لي بيض الافاعي بالحمام ما خفتي الله؟ يعني رديتي لي اياها. وليش؟ ايه واكل الكلاب، واكل الكلاب. انا فرجيكم والله لعبت مع الشخص الخطا. والله انت بلشتي المقالب الخطيرة، وانا بتعرفي انت بتشبهي شو؟ بتشبهي هذا الشيء يا نور. لئيمة. أنا لئيمة؟ نور كم مرة حكيتي خلاص Oh my god, I'm so white like. دائما بتقاطعوني. سمعتي؟ قالت لي لا ماما قد سوت فينا مقالب نور، خلينا نسوي مقلب حلو ولطيف وما تخوفيها. قالت لا والله ماما ابد. بعد حبيبتي لا تمقلبيني والله ما في اي مقالب. هي اهون من المهرج، هي اهون من المهرج. no هلا في مقالب بقلبي، انت عطيتيني ال okay. انتظروا مقلب ما بيخطر على الجني اللي ما بعرف مين. سحبي علي على الاخير. عم بقول لك will you marry me؟ يلا بنين رح تطلب الزواج مني. ها بعدي. لا يا رب. ارجعي لورا، ارجعي لورا. يلا يلا قدمي قدمي وشك. نور. He's so cute، حبيت. ركزتي. اكو شيء ركزتي شنو؟ ما فيني سكره. سكريه. ما فيني سكريه. نور. سكريه. اكو شيء ناقص ركزتي بس كان غالي. العقد. جايبت لي الطقم، جايبت لي الطقم هدية. هذا هدية شو ماما؟ شو المناسب؟ صرنا 300 وربع، 3 مليون وربع كمان. اي لما اجت المصاري. ترى جابت لي الحلق والخاتم والاسواره، بس العقد ما جابته لانه اغلى شيء واحلى شيء ما جابته. لا غالي ما بتدخل. ليه بضايق حالي؟ ليه بضايق حالي؟ عم بفكر ليش بتضايق حالك؟ اي اذني على مهلك. عم تدخل. فوتيها مفتوحة. هذا قدرني الله عليه، قولي شكرا ماما شفتي. شكرا حبيبتي على الرعبة. وانا اي اذني اذني احكي انت حد اذني. وانا والله شكلي بيقرف اليوم لانه قبل شوي صحت من النوم. okay يا جماعة، so هذا كان الفيديو لليوم. please ما تنسوا تشتركوا بالقناة، ما اشتركتوا اشتركوا اشتركوا بالقناة. اذا عجبكم هذا الفيديو حطوا له like كثير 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 كبيرة، لانه عن جد تعبت عن جد عن جد عن جد. واعملوا اشتراك بالقناة، وبحبكم خيرات الله. بشوفكم وين وامتى؟ بالفيديو الجاي ان شاء الله. bye.